مرحبا فيكم بفيديو جديد. بهذا الفيديو رح أعطيكم أهم النصايح والأفكار حتى ترتبوا غزانتكم وحتى يكون عندكم غزانة وغرفة مرتبة ونظيفة وأنيقة. لهيك إذا بتحبوا هذا النوع من المحتوى لا تنسوا تشتركوا بالقناة ولا تنسوا تكملوا الفيديو للآخر حتى تستفادوا. بس خلونا نبدأ. طبعا قبل ما تبدأي بالترتيب اخرجي كل شي من الغزانة وحطيه على السرير او على طاولة كبيرة. هذا رح يساعدك على رؤية كل ملابسك واغراضك بشكل اوضح. الخطوة الثانية هي بتستخدمي قماشة مبللة او منظف خاص فيكي لتنظيف الارفف والجدران الداخلية للغزانة. تتأكدي من التخلص من اي غبار او اوساخ تراكمت على مر الزمان. طيب هلأ بنجي لفرز وتصنيف الملابس. فيك تصنفي ملابسك حسب كتير شغلات وانا هلأ رح اعطيكي امثلة. فيك تصنفيهم حسب النوع، مثلا افرزي ملابسك لفئات مثل القمصان، البناطلين، الفساتين والملابس الداخلية والجوارب. فيك حسب الاستخدام، مثلا قسم الملابس اليومية، ملابس رياضية، ملابس رسمية وملابس مخصصة للمناسبات الخاصة. وكمان فيك تحددي شو يلي بدك اياه. قرري اذا كان بدك مثلا تحتفظي بكل قطعة ملابس او لا، او تخلصي من الملابس يلي ما عاد تردديها ويلي ما بتناسبك او يلي ما عاد تحبيها عن طريق التبرع فيها او اعادة تدويرها. الخطوة الثالثة وهي تنظيم الخزانة حسب الموسم. ملابس الموسم الحالي حطيهم يلي بتحتاجين حاليا بالاماكن الاكثر سهولة للوصول. وملابس المواسم التانية، مثلا اذا هلا انت عندك صيف ففيك تقيمي الملابس الشتوية، بتخزني الملابس الشتوية اللي ما بتحتاجيها حاليا بصناديق أو حطيها بالأرفف العلوية. وهلأ فيك تستخدمي العلاقات حتى تعلقي الملابس يلي بتتجعد بسهولة مثل القمصان والفساتين. حاولي تستخدمي علاقات متناسقة من حيث الشكل حتى توفري مساحة وبتجعلي الخزانة أكتر أناقة. والأدراج كمان فيك تستخدميها لتنظيم الملابس الصغيرة مثل الملابس الداخلية أو الجوارب. كمان فيك تستخدمي مقسمات للدرج حتى تنظميه بشكل أفضل. هلأ رتبي الملابس داخل الخزانة حسب النوع أو اللون. مثلا حسب النوع فيك تحطي القمصان مع بعضها، البناطلين مع بعضها وهيك. أو حسب اللون فيك تستخدمي ترتيب الملابس حسب الألوان. هذا رح يساعدك على العثور على يلي بدك إياه بسرعة وبيجعل خزانتك أكتر ترتيب. وأخيرا خصصي وقت كل كم شهر أو لما تشوفي الخزانة بلشت تتكركب حتى ترتبيها وتتخلصي من الملابس اللي ما عاد بدك إياها خلال هاي الفترة. وأعيدي تنظيم الملابس بيلي رح يناسب الموسم الحالي اللي انت فيه. اتبعي هاي الخطوات بدقة وحتساعدك على الحصول على خزانة مرتبة ومنظمة بتتيح لك العثور على ملابس بسهولة وباستخدام بخزانتك بشكل أكبر. لا تنسوا تشتركوا بالقناة، وهذا كان فيديو اليوم، وتتركولي طبعا آراءكم على الفيديو وعلى القناة بالتعليقات. بحبكم كتير، بشوفكم بالفيديو الجاي. باي.